السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. فيديو جديد مثل العادة، لكن هذا الفيديو راح ينحط في منوعات نور. للسؤال: من فينا ما يعرف الفجل؟ من فينا ما يعرف الفجل؟ وصفة للسؤال. نجيب الفجل، ولو يعني لقيته أكبر من هذا تجيبوه شوي كبير، ونجيب يا إما السكر. أنا عاملة سكر دايت اللي ما فيش فريكتوز، سكر فواكه، يعني سكر الفواكه. واللي يقدر يعمل العسل النحل الطبيعي، مو اللي مش اللي معمول بالسكر. شو نعمل؟ نحفر كل حبة مثل هذه، نحفرها ونضع فيها السكر. أنا راح أضع السكر، كل وحدة أضع فيها السكر. ليش أجيب سكر؟ كل حباية أعمل فيها السكر. أجيب وأعمل ملعقة سكر هيك، وأجيب برطمان وأسيبها ليلة كاملة. اللي يقدر العسل أكيد يعمل العسل. للسعال الحاد، وصفة لبنانية عطتها لي صديقتي الحبيبة إيمانو. من هذا المنبر راح أوجه لها ألف تحية. بتقولي جيبي الفجل واعملي السكر العادي. أنا ما أقدر أعمل السكر العادي، ولكن عملت السكر بتاع الفواكه، وأتركه ليلة كاملة. وفي الصباح شو أعمل؟ في الصباح أشرب المية بتاع الفجل، أشرب المية اللي طلقت الفجل. في ناس عم تشتغل برات المنزل، في كتير حس يعني دوشة. أسفة. أنا لما أعمل الفيديو وبعدين أعمل عليه المونتاج راح يتعبني كتير يعني، وراح اشتري مايك مشان تسمعوني كويس. راح البواقي دول يبقوا لي. خلي السكر هيك، راح يسيح المية كلها. هون هذو البواقي بنتي كمان بتسأل أعملها عسل النحل هيك. عسل النحل لازم يكون بيور، يعني آكل الأعشاب والزهور، طبيعي جدا، مش لي بالسكر. وأتركه ليلة كاملة، راح أغطي عليه، راح أغطي بالبرطمان. هنا أحرك العسل. هذولي بنتي تاكلهم، بنتي مشان السعال. أنا عندي عدة حاجات للسعال، وإن شاء الله لما يتوفر عندي الحاجات راح أغطي البرطمان كويس. ومن المفروض يعني نعمله برطمان إزاز أحسن وأحسن. إن شاء الله تكونوا فهمتوا الوصفة حبايب قلبي. والبورو أمامكم، هو مش نقول الخردل أو اللفت، لا، ده اسمه راحت مني الاسم، معلش سموه انتو.
إلى ذلكم الحين أترككم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء. قلت لكم تغطيوه ليلة كاملة، تعملوه في الفريزر، لا يعني في الثلاجة عادي جدا، والصبح تشربون المية اللي ساحت. إلى اللقاء، مع السلامة.